تكملة للحلقة اللي فاتت اللي اتكلمنا فيها عن تثليج الأطراف أو الشيل بلينز، وعشان ما نكونش عند المريض صورة مجتزأة وتكمل المعلومة بشكل صحيح، فبدون مقدمات هنكمل باقي أشهر أسباب تورم الأصابع. رقم 1، احتباس السوائل في الجسم. ممكن أقوم من نومي أحاول أشيل الدبلة مش عارفة، وده ممكن يكون سببه ببساطة أكلة فيها ملح كتير، لكن لو بيتكرر كتير ممكن يعكس مشكلة في أجهزة الجسم المهمة زي كلى، كبد، قلب، وبيكون غالبا في القدمين أكتر من الإيدين. رقم 2، التمرين وارتفاع درجة الحرارة. مع التمرين العنيف الأوعية الدموية في الأطراف بتنقبض لتوفير الدم للأعضاء المهمة زي قلب، رئة، عضلات، وبعد انتهاء التمرين تتمدد الأوعية الدموية مرة تانية، وده ممكن يصاحبه بعض الارتشاح للسوائل خارج الوعاء الدموي، ودي حاجة طبيعية. رقم 3، الإصابات، سواء حصل عندنا تمزق في الرباط أو إصابة المفصل، وطبعا التشخيص سهل لأن عندنا تاريخ مرضي لإصابة. رقم 4، العدوى أو التهاب بكتيري أو فيروسي، وده ليه أشكال وأنواع كتير تحمل درجة كبيرة من درجات الخطورة، ولازم نفرد للموضوع ده حلقة لأنه بيهدد الإصبع وممكن ينتشر لباقي اليد. وسرعة التوجه لجراح العظام أو جراح اليد مهمة جدا. رقم 5، التهاب المفاصل، وأشهرها الخشونة، ودي بتصيب المفاصل بين السلميات وتتميز بوجود عقد أو انتفاخات عند المفصل، وغالبا بيكون غير مؤلم وأحيانا بيكون مصحوب بتكون أكياس زلالية. ولو الموضوع يهمكم اطلبوا في التعليقات عمل حلقة منفصلة عن أعراض وعلاج خشونة اليد وهنتكلم عليها بإذن الله. النوع الثاني من التهاب المفاصل وده الالتهاب نتيجة الروماتويد، وأهم ما يميزه إنه بيحصل في الستات أكتر من الرجالة، بيحصل دايما في الإيدين الاثنين وأحيانا الرجلين الاثنين في نفس الوقت. المريض بيشتكي من تيبس وألم في المفاصل لا سيما الصبح لما يقوم من نومه. في المرحلة الأولى مجرد التهاب في مفاصل اليد، وأحيانا بيكون مصحوب بالتهاب في الأوتار برضه. في المراحل المتقدمة بيكون عندنا تشوه في شكل اليد. النوع الثالث من التهاب مفاصل الأصابع بيكون في مرضى الصدفية، وأهم ما يميزه انتفاخ في الإصبع بحيث يشبه الإصبع السجق أو النقانق حسب اختلاف اللهجات، وكذلك ممكن يصحبه تغير في شكل الأظافر. أما النوع الرابع فبيكون نتيجة النقرس، والتمييز بين الأنواع المختلفة الحقيقة بيكون وظيفة الطبيب فقط. كده خلصنا السبب رقم 5 لأسباب تورم الأصابع. ننتقل للسبب رقم 6 وهو تناول بعض الأدوية، أشهرها مضادات الالتهاب والمسكنات، يجي بعدهم الكورتيزون، بعض أدوية السكر، بعض مضادات التهاب الأعصاب، وبعض العلاجات بالهرمونات. وفي حال حدوث الورم بعد تناول دواء معين ارجع للطبيب وهو اللي هيوضح إمكانية الاستمرار على الدواء من عدمه. السبب رقم 7 من أسباب تورم الأصابع هو اختناق العصب الأوسط، وده الورم بيكون مجرد إحساس مش ورم حقيقي. وعشان نعرف عن الموضوع أكتر نرجع للحلقة الخاصة باختناق العصب الأوسط، واللينك هيكون موجود في صندوق الوصف. السبب رقم 8 اختناق الوتر، وده شرحناه في حلقة منفصلة واللينك هيكون هنا أو في صندوق الوصف. السبب رقم 9 هو خلل في وظائف الكلى، لا سيما لو الورم كذلك في الطرفين السفليين وحول العين، وفي الحالة دي التوجه لطبيب الباطنة مهم. السبب رقم 10 هو الحمل، وده بيكون طبيعي إلا لو الورم شديد أو زاد فجأة وظهر في الوجه. في الحالة دي التوجه فورا للطبيب لاستبعاد وجود لا قدر الله تسمم حمل. السبب رقم 11 هو الوذمة الليمفية أو الليمفيديما أو الورم نتيجة احتباس السائل الليمفاوي، وأشهر مثال المرضى اللي خضعوا لجراحات استئصال ثدي والغدد الليمفاوية المصاحبة، وده شيء لا يمكن الشفاء منه ولكن يمكن تقليل الورم بالعلاج. السبب رقم 12 هو مرض رينال، وده بيحدث فيه ضيق في الشرايين الطرفية في الجو البارد أو تحت الضغط النفسي، وشكل الإصبع بيتحول للون الأزرق أو الأبيض مصحوبا بألم. لما الشرايين بتفتح مرة تانية بيحصل ورم مع نبض في الإصبع، وفي الحالات الشديدة يمكن أن يحصل لا قدر الله بعض القرح أو موت للأنسجة. السبب رقم 13 هو مرض تصلب الجلد أو السكليروديرما، وفيها الجلد بيصنع الكثير من البروتين نتيجة خلل في الجهاز المناعي، وهتلاقوا صورة بتوضح لنا شكل الجلد. عارف ان الموضوع تقيل لكن ربما يستفيد منه البعض. لو حابين نتكلم عن بعض الأسباب تفصيلا اكتبوا لنا في التعليقات. دمتم في عافية من الله وفضل، وكلامنا كله كان كلام في العظم.